السلام عليكم البنات. اليوم درت لكم طريقه جديدة تاع باذنجان محشيه. نجيب الباذنجان نقسمه على زوج، على النصف، ونستفو كامل في plat تاع four، ومن بعد نحيلو ذاك الحشو الداخل تاع باذنجان، ونجيب حبه بصل نقطعها في مقله، نزيد داك الحشو تاع باذنجان اللي نحيناه، ومن بعد نزيدو فلفله تكون عندك تقطعيها صفراء او اللي عندك حمراء او خضراء، تقطعيهم كامل. زيدي حبه طوماطيش، زيدي ثوم حبه، زيدي حبه تاع طوماطيش ترابيها معاهم، وديري الملح، فلفل، ديري زيت كيما موالفين نديرو، وزيدي لا عندك viande hachée او سكالوب زيدي معاها شويه، وديري حتى توجد لك الحشو. كي توجد لك زيدي عليها معدنوس. من بعد نديروهم هذوك الباذنجان اللي نحينا لهم الدخلاني تاعهم، نحيناه، يكونوا طابو، نديرهم في ال four ونغطيهم بال papier aluminium. ومن بعد كي نحوهم نديرو هذيك la farce هذيك اللي طيبناها في المقله، نفرغوها فيها كامل من الفوق، ونزيدو نرابو لها الفرماج اللي عندك râpé تاع البيتزا، فرماج تاع البيتزا اللي رابو، وتعاودي ترجعيها تزيد تتحمر من الفوق وتنحيها. جربوا هذه الطريقة بزاف بنينه، يعطيكم الصحه.